Alors, في l'exercice هذايا قال لكم عطاكم جينيراتور دو كورون ما رضيتش تستعملو. علاش؟ خاطر قال لك الكورون شبيه كونستونت، مادام الكورون كونستونت موش اي فاريابل معناتها مش اي مينيسكول، خاطر نحن متسلسلين هكا الاي متسلسلين هكا الاي دو تي هكا ولا فاريابل، مي مرضية اي عطاكم كونستونت. واضح؟ باهي. دونك جينيراتور استعملوا جينيراتور دو كورون، هكا الرمز نتاعو جينيراتور دو كورون، هكا الرمز نتاعو. واضح؟ هذا الجينيراتور كيفاش السامبول نتاعو في السيركوي. دونك قمرو ديما الاكثريه السؤال هذايا الاكزرسيس هذايا كيفاش يجي هو بيد نفس الخدمه تتعاود في الاكزرسيس الكل نتاع جينيراتور دو كورون. كي يجي له جينيراتور دو كورون الاكزرسيس بركا يتعاود هو بيدو، معناتها كان يجيك نفس الخدمه باش تخدموها باش تلقاو الاو سي دروات لينيير، مش كيما في الاخر كي تفكروا في الاخر في يكون الاو سي عامل لك. مي مرة هذيك جينيراتور دو كورون باش يكون دروات لينيير، ونفس الخدمه باش تعاود في ليزيرسيس اللي بالسونس اللي بالمانيير هذه الكل اللي بالجينيراتور دو كورون. بيان. شو طلب منكم بالسؤال؟ قال لك بروبوزي ان شيما دو مونتاج بيرميتون دو تراسي سيت كورب. عمل لي مونتاج يجي مرسوم لي الكورب هذه. تو سامبلومون انت تعرف شنو هي الكورب؟ الكورب هي يو سي اون فونكسيون دو طون. شنو هو اللي يخليني نرسم الاو سي اون فونكسيون دو طون؟ تو سامبلومون لازمني جينيراتور هكا ولا؟ دونك هذا بريميرمون هو المونتاج. دونك لازمني جينيراتور. كيف انه جينيراتور؟ لازمني جينيراتور دو كورون. ما عادش باش نبطو جينيراتور دو كورون. دونك عندنا انتربتور هذاك الكا. شنو اخر بالطبيعه السونس دو كورون باش يكون اربيترير، معناتها باش نحطو نحنا خاطر هو باش يتحكم فيه الجينيراتور. دونك واش باش يكون هذاك السونس دو كورون. لا اله الا محمد رسول الله. عندنا هنا كوندونساتور هكا ولا؟ دونك كوندونساتور. وبالطبيعه ديما كي نحطو جينيراتور وكوندونساتور نحطو معاهم ريزيستور على ما ياتي باش ما يتحرقش السيركوي، ديما نحطو ريزيستور. بيان. دو سامبلومون تنجم تزيدو امبيرميتر كيما تنجمش تزيدو راه. باهي. دونك لا اله الا محمد نزيدو امبيرميتر. باش كان نحبو نزيدوها؟ خاطر كان يكون هذا جينيراتور دو كورون معناتها نحن نتحكموا في الكورون نتاعو، دونك نحطوا امبيرميتر هنا لواش باش نعرفوا اللي الكورون نتاعنا راك احنا في 40 امبير 40 ميكرو امبير. واضح؟ باهي. دونك الكوندونساتور نحن باش نشوفوه فاش قاعد يعمل قاعد يزيد. دونك باش نقيسو بالفولت متر. دونك قاعدين نتبعوا في الاو سي باش بالفولت متر، ولا نجم نتبعوا باش بالوسيلو سكوب. كون نجم نحطوه في الاوسيلوسكوب كون نجم نحطوه في فولت متر. دونك احنا ما نعملوش اوسيلوسكوب خاطر ارفق واحد هو الفولت متر، نحطوه فولت متر. بيان. تو سامبلومون هذا هو السؤال الاولاني. السونس دو كورون هكايا باش يكون واضح. هذا يعمل لي الكورب هذه اي سي اون فونكسيون دو طون. دونك نحط الكورون راك احنا نبدا نشوف الوقت قاعد يقدم الاي سي ماشي يتشارج هاكا نثبت هنا في الفولت متر كيفاش قاعد يتشارج. جوست ما ننساوش على بالطبيعة نشوف الوقت كيفاش قاعد نقيس الوقت. ديما نحاول نرسلو لنا معاه كرونومتر، نقولو هذايا راه كرونومتر نتاع الوقت، فهمتني؟ كرونومتر. واضح؟ باش نشوف انا الوقت يقدم في كل لحظة قداش تساوي التونسيون نتاع اليو سي. واضح؟ دونك تويك في الدوزيامون بيتي تاع قال لك خرج لي ليكواسيون دو سيت كورب. كيفاش نخرجوا ليكواسيون تاع الكورب هذيك؟ تو سامبلومون شنو لازمني نعرف؟ اللي هي يو سي اون فونكسيون دو طون. شنو هي؟ دروات لينيير. دونك نقولو يو سي تيغال اف دو تي معناتها الكورب هذيك اسمها يو سي اون فونكسيون دو طون. يو سي تيغال اف دو تي est une droite linéaire. هكا ولا droite linéaire passe par l'origine. L'équation شو تطلع؟
يعني كده droite linéaire y égale à a fois x donc شنو تطلع EC هي y égale à a fois شكون fois x اللي هي شكون هنا fois t donc y égale à a fois x ديما droite linéaire l'équation تاعها y égale à a fois t وال a هي شكون a هي avec a هو البونت pente de droite كيفاش نحسبوها الأ؟ شنو تساوي حسب رايكم؟ ديما ناخذ كيف دروت باس لوريجين دونك ناخذ دو بوان ديما البوان دي ناخذوها صفر ونقولوا هذا على هذا دونك أ تيكال 3 sur 0,75 بالطبيعة كي نحسب 3 على 0.75 تيكال 4 واضح؟ ما عندنا حتى تحويل على خاطر هذيا بالفولت وهذيك بالسكوند دونك تو سامبلومون واش يطلع l'équation donc UC égale 4 fois T. Donc, deuxièmement, petit b, ايش طلب منكم؟ طلب منكم on déduire la capacité C. باش نحسبو C0 هو كوندنساتور دونك نحسبو C نتاعو سماها C0 خاطر هذيك الشيء يولي C البارتي الثانية نتاع ليكزارسيس. باهي دونك كيفاش نعملو فهمتني ولا؟ نعرفو الأو سي ديما نحنا نخدمو بالطريقة هذه راهو دونك أو سي هو شكون؟ هو كيو سيغ سي قاعدة اللي نعرفو هكا ولا؟ باهي وانتوما تعرفو اللي الكيو هو شكون؟ هو بريميتيف نتاع الإي دي تي هكا ولا؟ وقتاش هذاك يبدا الإي فاريابل مي كي يبدا الإي كونستون دونك شنو يساوي؟ يساوي ديريكت الإي فوا تي واضح دونك الكيو هو إي فوا تي ديريكت هذاك يبدا الإي كونستونت معناتها في الجينيراتور دو كورون الكيو هو إي فوا تي وفي الآخر في الحالة العادية الكيو هو بريميتيف نتاع إي دي تي علاش خاطر الإي هو ديريفي دو كيو سور دي تي واضح دونك هنا مسطر هذايا نعرفو بلي الكيو هي شكون إي فوا تي دونك شنو تساوي أو سي هذه سي زيرو سماها في الإكزارسيس دونك شنو تساوي لا إله إلا محمد رسول الله الكيو شنعوضوها بالإي فوا تي دونك تولي إي سور سي زيرو فوا تي هكا ولا دونك الكيو عوضتها بشكون بالإي فوا تي باهي شوف هنا عندنا الأو سي تو لقيناها بالقاعدة هي إي سور سي زيرو فوا تي وفي بالكورب الأو سي أون فونكسيون دو دون هي شكون هي 4 تي دونك باغ ايدونتيفيكاسيون أو سي هي 4 تي هنا والأو سي هي هذا فوا تي معناتها الكابل هذيك هي الإي سور سي زيرو دونك نقولو باغ ايدونتيفيكاسيون نقولو افيك نعرفوها نقولو هذه هي الان ليكواسيون هذيك باغ ايدونتيفيكاسيون اش عندنا الاي على سي زيرو هذا هو بدو 4 تيغالا 4 دونك انا باش تكون حاجتي بس سي زيرو هكا ولا دونك سي زيرو شكون هي اي على 4 دونك سي زيرو تساوي الاي على 4 دونك تيغالا اي سور 4 الاي قداش الاي هي 40 خاطرها كونستانت ميكرو امبير دونك فوا 10 à la puissance moins 6 sur 4 donc 40 على 4 قداش 10 donc 10 pour 10 puissance moins 6 تطلع 10 puissance moins 5 l'unité نتاع الكاباسيتي هي فراد دونك تروازيامون طلب منكم السؤال في تروازيامون قال لكم déterminer la valeur de la permittivité absolue
نتاع الكوندنساتور. باهي كيفاش نخرجوا؟ عطاني شنو اللي دوني؟ عطاني الاس سورفاس وعطاني الاو. باهي هذا الكوندنساتور يا جماعه اون جينيرال مرصوص. باهي ثبتوا مليح في الكوندنساتور. الكوندنساتور هو دو بلاك، عباره على دو بلاك. باهي دو بلاك مقابلين بعضهم، كل بلاك عندها سورفاس وعندهم نفس السورفاس. دونك السورفاس باش بالمتر او كاري لونيتي نتاعها. باهي وفما المسافه اللي بيناتهم، المسافه اللي توصل بين دو بلاك هي او، هي الابيسور بالمتر، باش تكون المسافه بين الديستونس بالمتر. مش تقول شكون هذه البيرميتيفيتي؟ البيرميتيفيتي هو ريتم في كل كوندنساتور يفرق على الكوندنساتور على الكوندنساتور. هو كل كوندنساتور شنيا البيرميتي، شنيا الحاجه اللي حاطينها بين دو بلاك، يحطوا ماده بين دو بلاك، الكتروليت معناتها حاجه تعدي الضوء بين دو بلاك، يفترقوا الالكتروليت على بعضهم. دونك كل الكتروليت عنده بيرميتيفيتي خاصه به. فانت باش تخرج تويك السؤال قالك خرج لي بيرميتيفيتي. شنو معناتها بيرميتيفيتي؟ معناتها قداش يعدي الضوء السيد هذاك. ماكش من المطار باش تفهمها برشا، تفهمها من بعد كان مشيت قريت فيزيك من بعد. مي تويك بور لو مون تعرف هذيك البيرميتيفيتي هي هذيك، هي الماده الموجوده نجميه القابليه نتاعها نتاع انها تعدي الضوء. باهي دونك البيرميتيفيتي شنو هي؟ كيفاش نخرجوها؟ هو طلب مني البيرميتيفيتي. الوغ باش نعاود تو الاكزرسيس شنو قال لك هنا. سي زيرو موش سي، هو شكون؟ هو ابسيلون فوا اس على او. انا حاجتي بشكون؟ بالابسيلون. ابسيلون هو او فوا سي زيرو، او فوا سي زيرو على شكون؟ على اس. عطاكم هو دوني قال لكم الابيسور يساوي 0.15 ملي متر، وعطاكم السورفاس نتاعنا اللي هي شنيا 1.5 مليمتر او كاري. دونك لازم تعرفوا السورفاس بالمتر او كاري والاو باش بالمتر. بيان دونك كيفاش باش نخرجوهم؟ دونك تو سامبلومون باش نعوضوا بالارقام. الابيسور كيف انه بالملي متر لازم نحولوه للمتر، بالمليمتر للمتر نضربوا في 10 بيسونس موان 3. دونك 1.0.15 فوا 10 بيسونس موان 3 متر. مليمتر باش تحولوا مليمتر معناتها او كاري باش تولي 10 بيسونس موان 6 معناتها هذه باش تولي 1.5 فوا 10 بيسونس موان 6 متر او كاري. فهمتوا علاش؟ خاطر انا وصل عندي هنا ملي متر، هذا او كاري. واش عليه شنو هنا؟ ملي متر فوا ملي متر، صافي ولا؟ المليمتر هذيك شنيا؟ باش تولي بالمتر تولي 10 بيسونس موان 3 متر، وهذيا 10 بيسونس موان 3 متر، باش تطلع ببعضها هذيك 10 بيسونس موان 6 متر في المتر، متر او كاري. هذاك علاش ولات هكاك. باهي اللي يعرف يحاول يمريق الامور، ما يعرفش نقول لكم كيفاش. باهي باش نخدمو تو لوبيسور هو 0.15 فوا 10 بيسونس موان 3 فوا سي زيرو. حسبناها من بكري سي زيرو. لا اله الا الله محمد رسول الله. لقيناها 10 بيسونس موان 5 على السورفاس اللي هي قداش 1.5 فوا 10 بيسونس موان 6. دونك باش نحسبوها سامبلومون الكالكولاتريس تطلع 10 على بيسونس موان 3. باش تقولي لونيتي شنو هي لونيتي؟ انا ما حطيتها لكمش هنا لونيتي، انا ما نحبش تحفيظها، انا نحب بالفهم. دونك هذه باش لونيتي نتاعها سيرفاس قلنا باش بالمتر او كاري، وهذه بالمتر. نركزوا هنا اخير، هذه سي زيرو باش بالفراد، وهذه قلت عليها باش بالمتر، وهذه بالمتر او كاري. دونك الفراد مش يقعد هاكا الفراد، هنا متر وهنا متر او كاري، مش سي سامبليفيكاسيون هاكا ولا باش نعملو متر والكاري مش كتير، باش تقعد متر لوطا. متر لوطا كي تطلع فوق شنو تولي؟
متر موان 1. واضح. السؤال هذا راهو كان جاي تعاود هو بيدو دونك يا اما يسألك على الانفاس يا اما يسألك على البريسور يا اما يسألك على الكونستونت هذا. واضح. دونك باش تفهموا ستيل هذايا نفس الخدمة تاع تهز وتجيب وتطلعها ما حتى بروبليم. Donc, quatrièmement, calculer à l'instant t. À l'instant t est égal à 1,5 secondes. La tension UC, UC في الوقت هذاك قداش تساوي؟ وقاعد يتشارجها هو في الوقت. دونك في اللحظة معناتها في التي هو مرسوم الكوربة كانت هكا. دونك الكوربة عاملة هكا. قال لكم في اللحظة هذه اللي هي قداش؟ 1,5 قداش باش تطلع الكورب. كان نشوفوها بالكورب كيف تطلع 6 فولت والا نجم نحسبوها الانستون تي ايكال 1,5. نعرفو قلنا اش عندنا يو سي تي ايكال 4 فوا تي هكا ولا. دونك يو سي تي ايكال 4 فوا 1,5 تيقال قداش 6 فولت. دونك تخرج يا بذاك ولا تخرج بالايكواسيون يا بالكورب ولا بالايكواسيون. باهي ليلى محمد قالك خرج زاد الانرجي اما غازيني دون لا كوندونساتور وقاعده تعبى الانرجي في الكوندونساتور. قالك احسبها لي. دونك كيف على الانستون تي تيقال 1,5 سكوند. انت تعرف الاي سي قداش تساوي؟ الاي سي تيقال 6 فولت والانرجي شنو تساوي؟ 1,5. هذه الانرجي immagasinée dans le condensateur. l'énergie électrique immagasinée dans le condensateur القاعدة نتاعها 1,5 سي فوا يو سي او كاري. دونك شنو تساوي؟ ابليكاسيون نيميريك 1,5 فوا سي هي 10 بويسونس موان 5 فراد فوا يو سي اللي هي 6 فوا 6 او كاري. ونحسبوها تو سامبلومون باش تطلع 1,74 فوا 10 à la puissance moins 4. شنو هي الريليتي نتاع الانرجي؟ جول. الوغ في البارتي بي عطانا المونتاج هذايا. شنو هو اللي فيه دو ريزيستور R1 و R2. ال R1 و R2 عطاهم لي قداش وطلب مني باش نخرج شنو المونتاج. كيفاش نعمل المونتاج باش نتحصلوا على الكورب اللي فيها شنو فيها اليو سي وال نتاع جينيراتور. دونك قالك on veut visualiser sur l'écran d'un oscilloscope bicourbe et à mémoire à la tension électrique EC aux bornes de condensateur sur le voie A. معناتها يحب يتحصل على EC في الvoie A et la tension UG sur la voie B. بالطبيعة بدنا نعرف أنا شنو اللي طلب مني باش نرسم. دونك هو طلب مني اليو سي وال طلب مني اليو سي وال اليو سي حاجته بها في الفوا A وال حاجته بها في الفوا B. دونك هذه تعلموها قاعدة ديما كي يطلب منك باش ترسم دو تونسيون وتربطهم مع لوسيلوسكوب لازم أول حاجة لازمك تعرفها هي شنية؟ هي تحط لي دو تونسيون اللي عطاهم لي في الوسط بيناتهم الماس. معناتها نعرف البي سي والأو شنية هذايا الخيط اللي بيناتهم هكا نجي في أي بوان من الخيط هذاك ونربطها بشكون؟ بالماس. شقعد مشينا اللي على اليمين دابا هذاك الأو سي من غاديك هذه أول بلاصة بحذاه نجي نربطها بالفوا أ ونجي للسيد الآخر الجينيراتور بالشيرة الأخرى باش نربطو بالفوا اللي قاعدت اللي هي البي. واضح الكلام؟
ديما ذي تحفظوها قاعدة، ديما كي يوصل يحطك ترسم زوز معناتها دو تونسيون، كيفاش تعمل تجي زوز قطايع نتاعك بيناتهم تحط الماس، ديما بيناتهم تحط الماس. باهي كما رسمت انا كل شيء لازم يثبت اسكو فما بوطون انفيرس ولا مفماش. باهي باش نعرف فما بوطون انفيرس ولا لازم نرسم لي تونسيون. هذا الاو مريقل، اليو ار اذا كان الاي هكا راهو اليو ار كيف هني عكس هذا اليو ار، يو ار 1 بلوتو هذا او سي. وديما ننظروا من الماس للفوا، من الماس ولا ماشي للفوا، اوزر ولا ماشي من الماس للفوا نلقاو او سي مريقله مطلق ماشي مع السونس، من الماس للفوا هي ماشيه معاه، دونك ما حاجتيش بوطون انفيرس هنا. كي ثابت كيف تو من الماس للفوا الاخرى تاع جينيراتور اوزر، من الماس هوب وانا طالع ماشي للفوا الاخرى نلقى الاو ماشي معايا مريقل، دونك ما نستحقش بوطون انفيرس. دونك في الدوزيام كاستيون عطاني الكورب هذه، قال لي الكورب هذيك هي معناتها ليفولوسيون تاع الاو سي اون فونكسيون دو طون. دونك الاو سي ماشي يتشارجا هو هكا ولا دونك هكا ماشي يتشارجا، معناتها في البوزيسيون 1 اللي هي الشارج دو كوندنساتور. دونك اش باش يصير بالضبط فهمتني ولا؟ السؤال عطاني هو الاو سي اون فونكسيون دو طون، طلب مني اول سؤال في دوزيامون بيتي تا قال لك خرج لي ليكواسيون ديفيرونسيال. بالطبيعه باش تعمل ليكواسيون ديفيرونسيال ترسم له السيركوي نتاعك. السيركوي شنو عندك انت؟ عندك الكوندنساتور وعندك معها ريزيستور ومعهم جينيراتور. دونك الريزيستور هذا R1 ولا R2؟ الريزيستور هذا R1 وهذا C. دونك كيفاش نعملو هنا؟ هذا الاو باش يكون الاو سي اذا كان هذا الاو راهو هذا الاي هكا ولا في البوزيسيون 1 انا حطيت تو في الانتربتور في البوزيسيون 1 معناتها الشارج دو كوندنساتور. دونك هذا الاي ماشي هكا، دونك اليو ار 1 باش يكون هكا وشكون اخر واليو سي باش يكون هكا عكس السونس دو كورون. دونك بعديك نقولو دابخي الوادي دابخي la loi d'Emaille عندنا عندك ال UC plus UR1 moins E égale à 0. Donc هذا اللي égale à 0. من بعد نقولوا UC plus UR1 égale à E. أنا حاجتي بها l'équation différentielle en fonction de شكون؟ En fonction de UC. Donc باش نخلي اليو سي واليو ار 1 باش نبدلها. دونك شتو هي هذه؟ يو سي بلوس يو ار 1 هي ار 1 فوا اي. علاش؟ على خاطر نعرفو يو ار هو ار فوا اي. دونك يو ار 1 هي ار 1 فوا اي تيغالا او. ونعرفو زاد الاي هي شكون؟ هي سي فوا ديريفي دو يو سي سور دي تي قواعد. دونك الاي دونك شتو هي هذه؟ يو سي بلوس R1 fois C fois dérivé de UC sur dt est égal à E. ديما باش نطلعوا الحاجة اللي حاجتنا بها باش نمشيو للفاريابل نعرفوها الفاريابل ما نعرفوهاش نمشيو لشكون نعوضوا بالاي والا نعوضوا بالكيو، خاطر البريسك دي زيكسبرسيون الكل عندهم علاقة بالاي ولا عندهم علاقة بالكيو. دونك ديما نعوض بالاي ولا بالكيو باش نلقى الحاجة الأخرى. دونك أنا عوضت بالاي باش نلقى العلاقة بين الاي واليو سي. سي بون. من بعد تولي هذه نجيبوها على اليسار ديما هكا. دونك هي R1 فوا سي فوا ديريفي دو يو سي سور دي تي بلوس يو سي إيكالا كنت باش نزيد نقسم هكا ولا؟ دونك كيما لقط هنا نقول هذه هي ليكواسيون ديفيرونسيال. كان طلب منك هو فورمه معينه دونك يا يجي يقول لك خرج ليكواسيون ديفيرونسيال يسكت نخلي له هذه نورمال عادي. مي كان هو
يطلب منك فورمه معينه، مثلا يقول لك رجعني بالفورمه هذه ليكواسيون ديفيرونسيال dérivé de EC sur dt plus 1 sur tout fois EC est égal à E sur tout. Par exemple, quand la يقول لك راهي تو هي شنو هي R1 fois C. هكا دونك هكا ظهرت له انت R1 fois C هي تو هكا بعد قسمت انت هنا على R1 fois C، دونك نقسموا على العدد هذاك باش نلقاو الفورمه الاخرى تسمى. نحاول نصبوها وكا. Bien, لقينا نحن ليكواسيون ديفيرونسيال، نحن حطيتها هنا، هذه ليكواسيون ديفيرونسيال، قلت اون بوز تو 1 هي R1 فوا سي، هذيك تو 1 خاطر هذيك شويه عندنا تو اخرى كي نمشيو في الديشارج. باهي، دونك تو 1 هي R1 فوا سي، وعوض R1 بسي هي تو فوا ديريفي دو سي بلس سي ايكال هذه ليكواسيون ديفيرونسيال. باهي، من بعد في البي تي بي اش قال لكم؟ قال لك بين ولا فيريفي ال سي هي او moins E fois exponentielle moins T sur taux 1 est une solution de l'équation différentielle. كيفاش نبينوا اللي هذه solution نتاع l'équation différentielle هذه؟ لازم هذه كي نعوضوها هنا نلقاو شنو؟ نلقاو تيكالا E. دونك لقيت تيكالا E راهي l'équation راهي هذه solution تاع l'équation différentielle. فوالا ديما باش يقول لك بين هذيك solution لازم نصبها نحطها هنا. بالذات باش نصبوا هذه هنا هاي الاي سي باش نعوضوها بهذايا اوكي، وهذا الديريفي دو اي سي لازم نخدموها نحضروها قبل، نعرف الاي سي لازم نخدم الديريفي دو اي سي تاعها من بعد نعوضها في ليكواسيون ديفيرونسيال. يلا خلينا نعوضوها. دونك الاي سي سي بون هذيك ترى نحاولوا نخدموا الديريفي دو اي سي، دونك الديريفي دو اي سي سيغ دي تي شنو تساوي؟ الاو كونستونت الديريفي نتاعها تيكالا زيرو، هذايا كونستونت يخرج من الديريفي دونك تولي موان او fois dérivé de exponentielle montée sur tout. Donc, هذه exponentielle montée sur tout هي كوش عليها شنو؟ نعرفو نحن القواعد زيكم تعرفوهم شنو؟ الاكسبونسيال الفا فوا تي الديريفي نتاعها دي ديريفي سور دي تي تاع اكسبونسيال هكا هو شكون هو الالفا تاع بطلوطه فوا اكسبونسيال الفا تي. وين الالفا نتاعي؟ نثبتو هذه موان تي سور تو 1. دونك كوش عليه موان 1 سور تو 1 فوا تي، معناتها نعمل لك زوم لهذه مثلا، هذه هي شني؟ كوش عليها هكا اكسبونونسيال موان 1 سور تو 1 فوا تي. دونك هذه هي في القاعدة نتاعنا هي شكون هي؟ الألفا. ترى خلينا نطبقوا عليها القاعدة، الديريفي نتاع اكسبونونسيال ألفا فوا تي، الألفا تاع بطوطة اش تولي؟ دونك فوا موان 1 sur tout 1, le tout fois exponentiel moins t sur tout 1. بعد شنو تساوي؟ le moins ou le moins t تقعد e sur tout 1 fois exponentiel moins t sur tout 1. Bien, donc هذه dérivée de EC وهذه EC مش نعوضوهم في l'équation différentielle. ترى شتولي عندنا هنا R1 ديجا حضرناها بالتو 1 هكا ولا؟ دونك هاي هذه التو 1 فوا ديريفي دو او سي سور دو تي اللي هي شكون هي؟ هذه فوا او سور تو 1 فوا اكسبونونسيال موان تي سور تو 1 بلوس او سي بلوس او سي اللي هو هذا العطاري او moins E fois exponentielle moins T sur T1. فهم برشا تام ديك تبغى نحطو تيكالا E ديريكت. لا لازم تعمل سامبليفيكاسيون تاعك بعدين تحطو تيكالا E. دونك خاطر انت لازم تلقى E. دونك شوفوا هذا هنا عندك تو 1 و تو 1 مجرتين هكا ولا؟ باش تقعد لك هنا في السطر هذايا E fois exponentielle moins T sur T1 plus E moins E fois exponentielle moins t sur تو 1. ما نزيدش نحط إيكال أو هنا هكا ولا نرجع للصاد نحط إيكال هذايا، هذا يساوي هذا، نعمل سامبليفيكاسيون تو بهذا
Donc chez قد est égal à E. Donc نكتبو قدامها. Alors EC est égal à E moins E fois exponentielle moins T sur tout est une solution de l'équation différentielle. هذه تعاود تكتب له هذه واضح. Donc الكلام اللي باش نكتبوه هنا واش نكتبوه هنا d'où EC est égal à E moins E fois exponentielle moins T sur de 1 est une solution de l'équation différentielle. Ou تكتبها l'équation différentielle هذيك de l'équation différentielle وتكتبها شكون واضح هذه الكاستيون. دونك طلب مني هنا الديفينيسيون نتاع التو. قال لك التو شنو هي الديفينيسيون نتاعها. دونك التو لا كونستانت دو طون تو est une grandeur physique positive qui caractérise la rapidité de charge d'un condensateur. معناتها كل condensateur يفرق على صاحبه في السرعه نتاع الشارج نتاعو. مش معناتها ما يتشارجوش بسرعه لي كوندنساتور الكل. دونك التو هي اللي تمثل معناتها تعطينا فكره على السرعه نتاع الشارج تاع الكوندنساتور. قال لك خرج لي ديمونسيون باين اللي هي بالسكوند. معناتها دي نعرفوها نحطوه بالسكوند. دونك نقول لك باينه اللي هي بالسكوند. ديما ابارتي من ليكواسيون ديفيرونسيال احنا لقينا ليكواسيون ديفيرونسيال. شنو تساوي ليكواسيون ديفيرونسيال؟ قلنا تو 1 فوا ديريفي دو يو سي سور دي تي بلس يو سي تيكال او. حسب رايكم ايكيفو. انا لازم نخرج شكون؟ انا تو. دونك تو 1 فوا ديريفي دو يو سي سور دي تي تيكال او. ونزو حداها يو سي موان يو سي équivaut تو 1 شنو تساوي؟ تو 1 تساوي او موان او سي على قداش؟ على ديريفي دو او سي سور دي تي. سور ديريفي دو او سي سور دي تي. شوفوا تو 1 فوا ديريفي دو او سي سور دي تي على او موان او سي. دونك تو 1 تساوي او موان او سي على ديريفي دو او سي سور دي تي. انا حاجتي باليونيتي نتاع تو 1. كيفاش نقول اليونيتي؟ نعملو كروشي. هذه نقصدو بها الكروشي نقصدو بها اليونيتي نتاع الحاجة هذيك. اليونيتي نتاع تو 1 تساوي اليونيتي نتاع هذايا الاو موان او سي. على خاطر نفرض اليونيتي زوز بعضهم بالفولت سور اليونيتي نتاع الديريفي دو او سي على اليونيتي نتاع دي تي تساوي او موان او سي. اليونيتي نتاعها باش بالفولت و دي او سي او سي دونك باش بالفولت على شنو؟ على دي تي وقت. دونك دي تي على سيكوند. سامبليفيكاسيون بالفيش تقعد 1 على 1 على سيكوند. المقلوب تاع المقلوب يعطينا السيكوند. مقلوب تاع مقلوب تاع سيكوند يعطينا سيكوند. دو تو est une homogène de temps. اش معناتها est une homogène de temps؟ معناتها تو ما تتكون كامل من الطون. تمثل وقت، ما تمثلش حاجه اخرى. اش معناتها homogène؟ معناتها خليط متجانس. اما فات كي تغزروا كلها وقت. فهمت معناتها متجانس. بيان. اش قعد بعد ديك السؤال اللي بعد؟ قال لك احسب لي التو 1 جرافيكمون. كيفاش نحسبوا التو 1 جرافيكمون؟ نعرفوا نحن هذا الكل مازلنا في البيتي سي. دونك عملنا التو 1 ديفينيسيون هذه لونيتي. باهي دونك زاد نعرفوا زاد الانستون ا تي تيكال تو او سي تيكال 0.63 او. ديما قلنا في الشارج تاع الكوندنساتور في اللحظه تو الكوندنساتور يتشارج قداش 0.63 او. دونك نحسبوها 0.63 او قداش تساوي. معناتها الانستون تي تيكال تو 1
شنو عندي؟ عندك الاو سي تيجالا 0.60 فوا او، الاو قداش؟ هو الماكس هنا هكا ولا دونك فوا 12 دونك 0.60 فوا 12 دونك تطلع 7.56 فولت اللي هي بريسك شنو؟ هاي هذه هي 6 دونك هذه ايش تطلع؟ 7 هنا بريسك 7.56 هنا بريسك هكا ولا 7.56 كي نعطو بروجيكسيون اورتوغونال هوب جينا 20 دونك تو 1 تيجال قداش؟ 20 ملي سيكوند اللي هي بالسيكوند قداش؟ 20 فوا 10 بويسونس موان 3 سيكوند دونك اما نخرجوها بالطونجونت على لوريجين كي جات مرسومه الطونجونت نخدموها بالطونجونت ما جاتش مرسومه الطونجونت ما طاليش مرسومه الطونجونت دونك باش نخرجها باش ديما بالفاز هذيا في اللحظه تو 1 لو سي تيغال سورفاس لاستيل او دونك نعمل سورفاس لاستيل او نحسبها قداش بريسك هذيا هي العدد هذاك نشوفو نلقاو 7.56 فولت دونك في التروازيام هنا شو طلب مني؟ طلب مني شنو هو الفينومين اللي صاير بالضبط قالك شنو هو الفينومين اللي صاير عندي هنا في السيركوي دونك نغزرو هنا الاو سي نعرفوها قاعده تطلع او كور دو طون دونك الاو سي ماشيه وتتعرف دونك شنو هو الفينومين شارج دو كوندونساتور شارج دو كوندونساتور ديجا نعرفو نحن مادام الجينيراتور محطوط مع الكوندونساتور باز شارج دو كوندونساتور مي كيفاش نقولو هنا Il s'agit d'un phénomène de charge de condensateur puisque UC croissante au cours du temps. Bien. بعد فرض كاستيون بالطبيعة مازال في التروازيام بيتيتا قالك لوسك احسن لي قال لك الاو قداش تساوي افيك جوستيفيكاسيون الاو شنو تساوي. باه نعرفو نحن الكوندونساتور نتاعنا يمشي يتعبى بالشارج وقت يوصل على الاخر يتعبى الماكسيموم يولي التونسيون نتاع الكوندونساتور قد التونسيون اللي خارجه من الجينيراتور نتاعنا اللي هي او مو يخرج في تونسيون كونتينيو جينيراتور اللي هي او هكا ولا دونك الكوندونساتور كيف يتشرج على الاخر يولي تيغالا او دونك كيفاش نقولوا الكلام هذا lorsque le condensateur est totalement chargé la tension à ces bornes est maximale est égale à E est égale à 12 فولت ملي جبنا 12 فولت تغزر الكور وقت ماشي تكبر هكا عندكم الكور وقت توصل للماكسيموم تيغالا او دونك عدد ايش تلقى تيغالا 12 فولت باهي بعديك في التروازيام في بي قال لك احسب لي السي السي شنو هو تساوي بيان دونك نعرفو نحن قلنا هذا في الاكزرسيس عطاها لكم ال R1 تيجال 1 كيلو اوم 1 كيلو اوم معناتها 1000 اوم بيان نعرفو التو 1 شنو تساوي مش حسبناها بكري 20 ملي سيكوند اللي هي 20 فوا 10 بيسونس موان 3 سيكوند ديما باش تخرج السي شنو هي العلاقه دونك قلنا تعرف انت التو 1 تيغالا R1 فوا سي الوغ سي تساوي شكون تو 1 على R1 تو 1 لقيناها على من بكري تاع 7.56 هذيك هي تو 1 دونك 20 فوا 10 بيسون ديما نحطوها باليونيتي انترناسيونال على R1 اللي هي 1000 on va calculer égale à 2 fois 10 puissance moins 5 farad remarque حاب نخرجها ترى بالميكرو فراد شنو تولي حاب هذه 10 بيسونس موان 6 رد هذه 20 باش ترد هذه 10 بيسونس موان 6 ترد هذه 20 دونك شنو تولي هي 20 فوا 10 بيسونس موان 6 والا 20 ميكرو هذه فراد هكا ولا هذه ميكرو فراد راحت هذه صحيحه راك كتبت هنا صحيحه مي هاك جوست باش نفكركم في الميكرو فراد اللي هو 10 بيسونس موان 6
الوغ في الكاستيون 4 تاع بابي بي طلب منكم باش تخرجوا اليو ار اليو ار 1 في الزيرو واليو ار 1 في التي 1 باهي. دونك انت تعرف الاو سي في لي زانستون خاطر صم لي كور تاع الاو سي باهي. مي نعرفو دابخي لا لوا دي ماي يو ار 1 بلس او سي تيغال ا او. علاش؟ على خاطر تعرف انتوما الماي شاهد فيها كوندونساتور وريزيستور ار 1 وشنو اخر معاهم والاو فقط هذوما داخل بعضهم. دونك هذيك هي باهي. دونك انا حاجتي بشكون نطلب منك يو ار 1 دونك يو ار 1 شنو تساوي؟ هو او موا او سي هزينا الاو سي الغادي وحضرناها هذه باش نخدمو بها. في كل مرة نعاود نطلعو الاو سي نعوضوها هنا نلقاو اليو ار 1. دونك الانستون تي تيغال ا زيرو في لحظة صفر الكوندونساتور شبيه انيسيالمون ديشارجي معناتها الاو سي تيغال ا زيرو في اللحظة صفر هكا ولا؟ دونك اليو ار 1 في الزيرو يساوي شكون؟ او موان او سي في الزيرو دونك يساوي او موان زيرو تيغال او. دونك قداش تيغال 12 فولت هكا ولا؟ باهي. توا الانستون تي تيغال تي 1 قالكم تي 1 تيغال 20 ملي سكوند نفكروها 20 ملي سكوند احنا 20 ملي سكوند هي تو حسبناها هي تو 1 بلوتو. دونك تو 1 ما تخافوش راه مش كورونا. او سي في تو 1 شنو تساوي 0.63 قاعدة ديما في التو تلقى 0.63 قلنا عليها هذيك حسبناها من باقي لقيناها 7.56 فولت. معناتها اليو ار 1 نتاع تي 1 تساوي قداش؟ هي بالطبيعة يو ار 1 تي 1 هي تو هكا ولا؟ تو 1 دونك تساوي او موان او سي في التو 1. دونك شنو تساوي؟ الاو هي 12 نحيو منها قداش؟ 7.56 ونحسبو دونك يطلع 4.44 فولت. واضح؟ بلا يردوا بالكم ديما كيما الواحد كي يحب يخرج طونسيون من لي طونسيون الموجودين في الماء ديما خمم في الوادي الماء قلت تعرف واحد تخرج الاخرى منها. كان تعطيك الاو ار تنجم تخرج شكون؟ الاو سي فهمت؟ كان تعطيك الاي من الاي نجم نعطيك الكور نتاع الاي مثلا كان نجي عطاني الكور نتاع الاي مثلا شنو نجم نخرج منها الاي؟ نخرج منها الاو ار خرج الاو ار نخرج الاو سي نعطي يطلب منك الاو سي. واضح؟ ديما نخمموا فيها باز الاو ار هذه. في السانكيام مون اش قال لك؟ قال لك ذلك هو هنا كان الكا في البوزيسيون 1 مع الجينيراتور توا حاطيناه قال لك في البوزيسيون 2 شنو ولا هنا كوندنساتور محطوط مع دو ريزيستونس باز مش يفرق دو ريزيستونس. دونك شنو هو الفينومين قال لك؟ دونك شنو هو؟ il s'agit d'un phénomène de décharge de condensateur. الكوندنساتور باش يعمل ديشارج بيان. هذا سانكيامون بوتي تا سانكيامون بوتي بي قال لك احسب لي التو جديده التو القديمه هي شنو؟ ار 1 فوا سي خاطر في السيركوي كله كان عندك كان ار 1 برك والقاعده نتاع التو في الدرس هذا شنو هي التو؟ هي ار قلت لكم هي ار توتال فوا سي حتى سي توتال. باهي دونك شنو هي الار توتال؟ هي ار 1 والار 2 خاطر عندي هذه وهذه دونك ار 1 بلس ار 2 هذيك هي الار توتال فوا سي. نعرفوا الار 1 والار 2 عطاهم لي الدوني هذايا من الاول بكل قال لك الار 1 تيغال 1 كيلو اوم والار 2 في ليزارسيس عوينهم 2 كيلو اوم. كيلو هو 1000 اوم معناتها 2000 اوم باش نحسبوها والسي حسبناها من بكري زادا. السي قلنا اللي هي 2 فوا 10 بيسونس موان 5 فراد حسبناها تحسب تطلع 6 فوا 10 بيسونس موان 2. دونك تو شنو هي اليونيتي نتاعها؟ شنو هي اليونيتي تاع تو؟ هي سي غوندر بس ارسي سي الحلوه راهو تخدموا ماكس 3 4 اكزرسيسات يقدروا تفهموهم بالكدا باذن الله لاباس.